السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو الثاني اللي خاص بلو ستريس. ووصلنا لا رياكسيون دالارم اللي كيدخل فيها الادرينالين. دونك دابا غنشوفوا لي في ديال الادرينالين. غادي نعاود واحد الحاجه اللي ديجا درناها، هو كيفاش كيتلاح الادرينالين. دونك كيف ما قلنا في الفيديو اللي فات، اول حاجه كتكون عندنا لا ريسبسيون ديال لاجون دو ستريس، يعني استقبال ديال ديك لاجون دو ستريس اللي جانا. دونك اون فوا كنستقبلوا المعلومه، لو سيستيم نيرفو بيريفيريك اللي مرسوم بهذا الخط الازرق هو المسؤول، اللي كيتكون فقط من الاعصاب لي نيرف، هو المسؤول على توصيل المعلومه للجهاز العصبي المركزي، لو سيستيم نيرفو سنترال. ولو سيستيم نيرفو سنترال قلنا المتدخلين في هذا لو ستريس هو لو كورتكس ولو سيستيم لامبيك. اشنو كيديروا في هذه الحاله؟ لا بروغراماسيون او لا لو تريتمون دو لانفورماسيون. دونك للتذكير ان لا رياكسيون دالارم هي اول خطه تستعمل باش بور لوتي كونتر لاجون دو ستريس. دونك هذيك الحاله اول مره كيجينا لاجون دو ستريس، اول مره كيجينا لاجون دو ستريس تما فين كتدخل لا رياكسيون دالارم. دونك كيف ما قلنا طلعت عندنا لا ريسبسيون، طلع عندنا لو تريتمون دو لا فورماسيون، وهنا غيكون عندنا الديكلونشمون ديال لا ريبونس. يعني هادشي كله هو سي لو ديكلونشمون ديال لا ريبونس. دونك لو سيستيم نيرفو سنترال اون فوا تيعالج المعلومه تيعطي الاوامر ديالو لمن، سوا ليبوتالاميس سوا لا فورماسيون ريتيكولي كما قلنا في الفيديو السابق. ليبوتالاميس لا فورماسيون ريتيكولي اون فوا كيستقبلوا المعلومه كيدوزوا لا فورماسيون لمن، كيدوزوها لا ميديلو سورينال. لا ميديل شكون هو هذا الموصل؟ هذا سي لو سيستيم نيرفو بيريفيريك، بالضبط كينتميو لو سيستيم اوتونوم اورتوسامباتيك. دونك اون فوا تسمع لي سيستيم نيرفو بيريفيريك، راه هما الاعصاب اللي كيربطوا ما بين لي زورغان سونسورييل و لو سيستيم نيرفو سنترال، وعاوتاني ما بين لو سيستيم نيرفو سنترال و لي غلاند سورينال و لي موسكل. دونك انا غنعاودها هنايا. دونك عندك هنا الجهاز العصبي المركزي، عندك هنا الاعضاء الحسيه لي زورغان سونسورييل، وعندك هنايا لي غلاند اندوكرين اللي كيعطيو لي هرمون، وعندك هنايا لي موسكل. دابا الجهاز العصبي المركزي كيستقبل المعلومه من لي زورغان سونسورييل، ياك كيعالجها وكيعطي لا ريبونس لمن شكون اللي كيجاوب لو سيستيم نيرفو سنترال؟ كيجاوبوه لي غلاند اندوكرين او لا لي موسكل. دابا هذا هو ليفي ديال الجهاز العصبي. الجهاز العصبي ساهل، كيستقبل المعلومه من الاعضاء الحسيه، كيعالج المعلومه، هو اللي تيقول اشنا هي ديك المعلومه، تيديكودي المعلومه، هو اللي تيعطي لا ريبونس. يعني هو اللي كيديكلونشي لا ريبونس، هو اللي كيقول لا غلاند اش خاصك ديري، هو اللي تيقول لي مسك اش خاصك ديري. وداك الشيء اللي طاري عندنا هنا نيت بالنسبه للادرينالين. ها انت استقبلنا المعلومه رقم واحد، ها هي دوزنا المعلومه للجهاز العصبي المركزي، شكون اللي تدخل؟ لو سيستيم نيرفو بيريفيريك، و ديكلونشينا لا ريبونس. شنو هي لا ريبونس؟ هي ان لا ميديلو سورينال تعطينا الادرينالين. دابا هاد الاسهم اللي كنشوفوا هنا، هاد الاسهم هادو هما اللي كيتسموا سيستيم نيرفو بيريفيريك. شنو هما الاسهم؟ سوسون دي نيرف، اعصاب كيوصلوا المعلومات. دونك كيف ما كتشوفوا هنا دابا ليبوتالاميس ولا فورماسيون ريتيكولي اللي كاينين في الراس، باش يدوزوا لا فورماسيون لا ميديلو سورينال تدخل عاوتاني الجهاز العصبي البيريفيريك، عفوا الجهاز العصبي الجانبي او السيستم نيرفو بيريفيريك. بالضبط حتى هو فيه انواع. شكون اللي كيتدخل هنا في هاد الحاله هادي؟ كيتسمى لو سيستم اوتونوم اورتوسامباتيك. دونك فوالا لو سيستم نيرفو بيريفيريك فيه انواع بزاف، ياك اللي متدخل في هاد العمليه كيتسمى سيستم اوتونوم اورتوسامباتيك. فوالا دونك ها نتوما كتشوفوا لو سيستيم اوتونوم اورتوسامباتيك. اشنو لاح ليا؟ شنو هي هاد الكلمه هادي؟ هي لاسيتيل كولين. دونك لاسيتيل كولين سي ان نورو ميدياتور، سي ان نورو ميدياتور كيستعملوهم الخلايا العصبيه باش يوصلوا لي فورماسيون. بمعنى اش؟ دونك دابا هادي هي الخليه العصبيه اللي محسوبه على لو سيستيم
اوتونوم اورتوسامباتيك ياك. دونك هنا عندنا لو كور سيلولير، هنا عندنا لاكسون، وهنا عندنا التشجر النهائي ولا اربوريزاسيون تيرمينال. دونك هذه هي الخليه العصبيه. دونك ما نشرحهاش اون ديتاي حيت كاين الوقت ديالها، دابا نعطيكم غير فكره. وهذه عندك الخليه ديال لا ميديولو سيرينال. لا سيلول نيرفو كيفاش غدوز لا فورماسيون لا سيلول ديال لا ميديولو سيرينال باش تعطينا لادرينالين، غتلوح ليها اس سي اش اللي هو لاسيتيل كولين، سي ان نورو ميدياتور. دونك فوالا اون فوا لاسيتيل كولين غيتلاح لا سيلول ديال لا ميديولو سيرينال، دونك لا ميديولو سيرينال غادي تحفز باش دير لينا لا سيكريسيون ديال خاصة الادرينالين. 90% سي الادرينالين وحتى لا نور ادرينالين. فين غيمشي هادشي؟ غيمشيو لي زورغان افيكتور اعضاء فين غيأثروا عليهم باش يعطيونا لا ريبونس. دونك فوالا هادشي كيفاش اشنو كيطرا اون ديتاي باش يتلاح لك الادرينالين. دونك لا ميديولو سيرينال باش تعطيك الادرينالين عندها ان ستيميلاسيون نيرفوز، يعني كيجيها ميساج من الجهاز العصبي مباشرة باش تعطينا الادرينالين. والوحيدة وقيلة الوحيدة اللي كيجيها ميساج مباشرة من الجهاز العصبي باش تعطيك هرمون هي لا ميديولو سيرينال. دابا غادي نشوفو اشنو كدير لينا لا ميديولو سيرينال، عفوا اشنو كيدير لينا الادرينالين. ها هو تعطى لينا الادرينالين اشنو كيدير لينا، شنو هما لي زورغان افيكتور ديالو. دونك الادرينالين كيأثر على بزاف ديال الحوايج. ما نساوش باللي الادرينالين كيتدخل في لا رياكسيون دالارم، يعني الجهاز ديالك خاصو يوجد راسو باش يقاوم لاجون دو ستريس. دونك نشوفوا حاله بحاله. نبداو ب لو سيستيم ريسبيراتوار، كيفاش كيدير الادرينالين حتى كيأثر على لو سيستيم ريسبيراتوار الجهاز التنفسي. دونك نقراو هنا. Donc l'adrénaline, il augmente le rythme respiratoire et la dilatation des bronches par relâchement des muscles lisses des bronches pour augmenter l'apport en oxygène et l'élimination ديال CO2. بمعنى اش؟ الجسم ديالك انت بغيتيه يقاوم لك لاجون دو ستريس، اذا الخلايا كتخدم بزاف، اذا كتحتاج بزاف الاكسجين. دونك الادرينالين اش غايقول له سيستيم ريسبيراتوار؟ غايقول ليه طلع الريتم ديالك، يعني شهيق زفير غيبدا يطلع، وحتى هادوك لي برونش اللي كيهزوا الهواء غطرى لهم اون ديلاتاسيون، يعني غيتوسعوا، غيوليو يهزوا بزاف ديال الاكسجين، غيوليو يدوزوا بزاف ديال الهواء. دونك هذه هي العمليه رقم 1 اللي كطرا في لو سيستيم ريسبيراتوار. بالنسبه لو سيستيم فاسكولير كطرا une redistribution de l'irrigation sanguine en faveur des organes de défense, les rois, le cerveau, les muscles striés, et au détriment des autres viscères et de la peau. بمعنى اش؟ حنا دابا حنا اون ايطا دو ستريس، وليطا دو ستريس كاينين بزاف ديال الاعضاء اللي مسؤوله على المقاومه ديال لو ستريس، بحال السيستيم نيرفو اللي كاين في لو سيرفو، لي موسكل ديال القلب خاصه اللي هو اللي كيدفع الدم بزاف. دونك اشنو انت خاصك دير؟ هاد الاعضاء اللي هي اللي كتخدم بزاف خاصك هي اللي تبقى دير ليها الدم بزاف. اما الجلد اولا الاحشاء مثلا لي زانتيستا اولا مثلا لي ستوما، هادو راه ما كيحتاجوش الدم بزاف. اذا اش غدير ان ريديستريبيسيون ديال ليغيغاسيون، يعني غدير اعاده ديال التوزيع ديال الدم اون فافور دو كوا، يعني شكون اللي غيستافد اكثر من الدم؟ هما لي زورغان دو ديفونس. يعني شنو غندير في هذه الحاله؟ الدم ديالي ما نبقاش نعطيه لكل شيء، غنحيدهم من لي زورغان اللي ما عندي ما ندير بهم، وغنعطيهم لي زورغان اللي عندي بهم الغرض اللي كيقاوموا ليا لاجون دو ستريس. تنزيد عاوتاني تندير اوغمونطاسيون رابيد دو لا سيركولاسيون سونغا، دونك الدم تيولي يجري بزاف باش يمشي يغدي ليا بسرعه الخلايا اللي كتخدم باش تلوتي كونتر ستريس. بالنسبه للجهاز لو سيستيم كاردياك، اشنو كنديرو؟ كنطلعوا لا بريسيون ارتيريال وكنطلعوا لو ديبي كاردياك. شنو هو لو ديبي كاردياك؟ هو التدفق ديال الدم اللي كيكون في القلب، يعني القلب هو سيت اون بومب مدخل اللي كتدفع الدم، دونك كنطلع عليها الريتم ديالها، كتولي تدفع ليا بزاف ديال الدم، كتولي تدفع، كانت كتدفع شويه كتولي تدفع بزاف. وحتى الضغط كنطلعوا. علاش كنطلع الضغط؟ حيت كل ما طلع الضغط السرعه ديال جريان الدم كتطلع، وبالتالي الخلايا كيتغداو دغيا.
دونك كتلاحظوا بلي هادشي كله هو كيعاون في لا رياكسيون دالارم، يعني الجهاز ديالك خصو يتاهب باش يقاوم لك داك لاجون دو ستريس. بالنسبه دابا للميتابوليزم غلوسيديك ليبيديك، كنطلعوا لا ديغراداسيون ديال الجليكوجين اللي كيكون او نيفو دي فوا او نيفو دي موسكل. الجليكوجين راه كيكون غير في لو فوا اي لي موسكل. علاش كندير لا ديغراداسيون دي غليكوجين؟ باش سي اون فورم دو ريزيرف ديال الجليكوز، يعني خاصني نرجع للجليكوز. انا ما بغيتش الجليكوجين، انا بغيت الجليكوز، حيت الجليكوز هو اللي كيعطيني لا تي بي، حيت انا محتاج للطاقه في ديك الحاله. ثانيا كيطلع l'augmentation du renforcement de l'utilisation du glucose par le cerveau، يعني الجسم كيقول له سيرفو راه انت اللي غادي نعطيوك بزاف ديال الجليكوز، حيت انت اللي محتاجو بزاف، انت اللي خدام بزاف، انت اللي كتعالج المعلومات، حيت انت اللي فيك فين كاين لو سيستيم نيرفو سنترال. ثالث حاجه كندير لوغمونطاسيون دو لا ليبوليز بور برودوير دو لينيرجي. يعني شنو هي لا ليبوليز؟ هي لا ديغراداسيون ديال هذوك لي تريغليسيريد، ولي تريغليسيريد منين جاونا من السكر. دونك كان عندنا السكر في الاول وتحول لتريغليسيريد. تريغليسيريد انا مابقيتش باغي، انا بغيت نرجع لليطا ديال السكر. الوغ اش كندير؟ كنديغرادي هذيك لي تريغليسيريد. اون فوا كنديغرادي لي تريغليسيريد كيتعطى لك الجليسيرول وكيتعطى لك لاسيد غرا. هاد الجليسيرول وهاد لاسيد غرا كنقدر نستافد منهم باش ننتج لا تي بي من بعد. رابع حاجه هي l'augmentation de la synthèse des catécholamines et diminution de leur catabolisme. بمعنى لي كاتيكولامين هما لي زورمون اللي كيجيونا من لا تيروزين، يعني لاسيدا جاونا كلهم المصدر ديالهم كلهم هو لاسيداميني اللي هو تيروزين. وفي الفيديو اللي كنت درتو على لا بيوسانتيز ديال الادرينالين ولا النورادرينالين غنشوفوا بلي هاد لي دو زورمون جاونا من لا تيروزين. اذا اش كندير في هاد الحاله؟ كنحفز هاد لي زورمون باش يتعطاو، يعني كنعاود كنزيد نحفز الادرينالين باش يتعطاو، حيت هما سوسون دي كاتيكولامين، وكنقص من الكاتابوليزم ديالهم، يعني ما كيخصهمش يديغراداو دغيا، كيخصهم يبقاو حيت عندي بهم الغرض. اضافه الى ذلك راه الكاتيكولامين كتشمل حتى تي 3 و تي 4 اللي كتعطى لك با لا غلاند تيرويديا. دونك كيفاش الادرينالين دابا كيأثر على الجهاز العصبي؟ دونك اول حاجه عندنا لا فيجيلونس par impact sur le cortex sur le système limbique. شنو هي لا فيجيلونس؟ هي كتكون فايق، كتكون مركز. المهم لا فيجيلونس هي الفياقه، كتكون فايق ومركز حيت تنأثروا لك على الجهاز العصبي المركزي ديالك. ثاني حاجه هي لا ليبراسيون سنترال دو بيتا اندورفين بور لوتي كونتر لا دولور. الا كتلاحظوا باللي الناس اللي ما كيحسوش بالالم كنقولوا راه عندهم ان طو دادرينالين عالي فعلا، حيت هذاك لو طو دادرينالين العالي كيعاون في لا ليبراسيون ديال البيتا اندورفين. والبيتا اندورفين اش كيدير؟ ما كيخليكش تحس بلي دولور. ملي كتكون عندك شي الام هو كيأثر على الجهاز العصبي باش ما تحسش بديك الالام. دونك داكشي علاش ملي كتكون اونيطا، ملي كتكون مثلا مخلوع وتضربتي شي ضربه ما تحسش بها حتى تمشي لك ديك الخلعه، حتى يهبط لك لو طو دادرينالين اللي عندك عاد تبدا تحس بداك الالم. اخر حاجه هي اوتر افي، كيأثر كذلك الادرينالين على لي ميسكل ليس دو لا فيسي. لا فيسي هي واحد البلاصه كيتخزن فيها اليورين. هذيك البلاصه اون فوا تيتخزن فيها اليورين، لورين الى كتر ودار واحد لا بريسيون على لي باغوا ديال لا فيسي، دونك انت تيكون عندك تتبغي تمشي للطواليت باش تخوي لورين ديالك. هنا دابا اش كنديروا؟ ما كان هذاك لي ميسكل اللي كاينين في لا فيسي كنمنعوهم انهم طرا ليهم لا كونتراكسيون باش تمشي انت للطواليت. لا، ما خصش طرا ليهم كونتراكسيون، كيطرا ليهم غولاشمون. دونك ما كيبقاش عندك الغرض ان ما كتبقاش كاع تفكر في الطواليت، كاع ما تفكرش فيها. داكشي راه كيطرا الا لاحظتو، الا كنتي مخلوع ولا شي حاجه وما كتبقى كاع غادي باغي تمشي للطواليت، حيت هذوك لي ميسكليس ديال لا فيسي كيطرا ليهم ان غولاشمون، ما كيبقاوش يحسوا بالضغط ديال لورين اللي عندك. La réduction du péristaltisme intestinal، donc هذا داخل في لا ديجيسيون. péristaltisme intestinal هما واحد العمليات كيطراو في لي زانتيستان باش نكملوا الهضم ديال الغذاء. دونك كنقصوا في العمليات ديال الهضم، دونك حتى الهضم ديالنا ما كيكونش غادي مزيان. ثالث حاجه هي لا dilatation de la pupille، c'est-à-dire l'amélioration de la vision lointaine et en obscurité. بمعنى لا بيبي هي واحد الحاجه كتكون في العين، نسيت عليها. المهم الغرض من هذه الجمله هذه هو انه
الادرينالين تيحفز ليك انك تشوف البعد، كتولي تشوف بعيد مزيان، وكتولي تشوف الا كانت شي بلاصه مظلمه كتولي تشوف مزيان. يعني ما كتشوفش مزيان كلشي، ولكن كتقدر تحقق الاشكال ديال الحوايج اللي كتشوفهم، واش مربعه ولا مستطيل اكسيتيرا. دونك هذا هو ليفي ديال الادرينالين. هذه هي لا رياكسيون دالارم، اول رياكسيون كطرا الا كان عندنا ان اجون دو ستريس. من بعد في الفيديو الاخر غادي نشوفوا لاجون دو ستريس الا ما قدرش يقاوموا الادرينالين، يعني هادشي كله هو درناه وما قدرناش نحيدوا لاجون دو ستريس. اشنو خصنا نديروا؟ خصنا ندوزو لا رياكسيون الثانيه اللي هي لا رياكسيون اون ايتا دو بيرزيستانس دو ستريس اللي كيتلاح فيها لو كورتيزول. شكرا على المتابعه والى اللقاء.